جدا لقامة كبيرة وأيقونة اللي خلدت أو بصمت بطرق إبداعية متفردة ومتميزة المشهد الفني المغربي بل والعربي ويمكن حتى العالمي، الفنان سعيد شرايبي، من طرف مؤسسة أبو بكر القادري لسلا. وكان حضور مهم جدا، حضور نوعي، حضور من نوع ديال الجمهور او المتلقي اللي كيحب سعيد شرايبي، لان سعيد شرايبي كان علامة فارقه في تاريخ الفن المغربي ويمكن حتى العربي والعالمي كيف ما قلت. الفنان سعيد شرايبي واحد المبدع اللي حاضر عنده الشق الانساني بشكل قوي. علاش؟ لانه بايمانه بالانسانية كيقدر من خلال هذاك الالحان ديالو، الابداعات ديالو، عن طريق واحد المخزون سمعي ورصيد فني كبير مهم عنده اللي كان وظفه كالحان يكرم من خلالها الانسانيه. فكان حاضر عنده الشق الانساني بقوة في الابداعات ديالو. ملقن جيد، محب للموسيقى، شغوف حد الولع بالموسيقى ديالو، كيلقن التلاميذ ديالو بكل حب، بكل صدق، بكل ابتسامة. وهذا التلقين طبعا تيبقى راسخ في الوجدان، في الذاكرة. فتحية منا عالية كبيرة للغائب الحاضر سعيد شرايبي.